السلام عليكم. عسلامة ومرحبا بك. في الفيديو هذا مش نشوفوا فورماسيون كومبليت على البوزيسيون بارتنر اي سي اللي انت خذيتها واللي هي تيست بوندون 30 جور. دونك كيما نشوفوا البوزيسيون دي سي بارتنير هي تيب من لي تيب دانسكريبسيون بوسيبل في السوسيتي كلوب شوب ابار لانسكريبسيون ان طونك ممبر افيليت او بيان بارتنر دي سي وفما بارتنير هي لانسكريبسيون يعني الوحيده بايونت اللي تخليك تكون بروجي. لكن قبل ما تعمل انفستيسمون، قبل ما تنطلق فعلا في تطبيق معناها البروجي نتاعك في معناها على ارض الواقع، اليوم تنجم تاخذ بوزيسيون دي سي بوندون 30 جور اللي من خلالها تنجم تستي منظومه الكلوب شوب ريوردز وتكون معناها كونفينكي ومام تنجم تبدا تخدم على روحك افون دو ديسيدي دو دوفونير بارتنير. في الفورماسيون هذه باش نشوفوا تو لي زافونتاج نتاعك في السوسيتي اون طونك بارتنر اي سي. دونك بالنسبه لينا في السوسيتي كلوب شوب ريوردز فما اكيد دي بارتنير بداو قبلك في السوسيتي ومام فما دي بارتنر دي سي موجودين قبلك في الشركه. السوسيتي تنظم لي بارتنر نتاعها ولي بارتنر دي سي واحد تحت واحد. دونك كيما نشوفوا في الشيما هذا اللي معناها نشوفوا فيه اكوتي. دونك فما البوزيسيون يعني نتاع لي زونسيان بارتنر ولي بارتنر دي سي اللي سبقوك واللي هما ديجا قاعدين يقوموا بال 30 جور نتاعهم. لي زوتر بارتنر دي سي سورا بلاسي معناها واحد تحت الاخر. دونك كيما نشوفوا فما بارتنر دي سي 1 بارتنر دي سي 2 بارتنر des autres partenaires de C et jusqu'à partenaire de CN معناها nombre illimité. après في اخر يعني بعد اخر بارتنر دي سي موجود في الشركه يعني دخل في الشركه موجوده بول البول هذا نسميوه بيسين. البيسين هذا اش فيها تو لي ممبر واللي زافيلي اللي مشاركين في السوسيتي كلوب شوب ريوردز كيلكو سوا البارام تاعهم. دونك هذه البول ديما نلقاها في اخر اللينيا نتاع لي بارتنر دي سي. دونك انت كبارتنر دي سي كان تدخل للبوزيسيون تاعك تشوف اخر حاجه مكتوب بول ممبر وتلقى ليست نتاع دي ممبر اي دي زافيلي موجودين في الشركه. به اون سيبوز انت لهنا البوزيسيون اللي بالروج معناها قبلك دي بارتنير قبلك اوسي بارتنر دي سي اي اكثر وبعدك دي بارتنر دي سي واخر واحد معناها موجود في ليكيب نتاعك تحته البول دو ممبر. اي بارتنر دي سي جديد في الشركه ولا اي بارتنير جديد مش ياخذ البوزيسيون سويفونت في اللينيه هذيك معناها ديما ياخذ البوزيسيون نتاع بعد اخر واحد وك البول دو ممبر تتبلاسا من تحت اخر واحد للممبر جديد ولا البارتنر دي سي اللي دخل في اخر واحد. بار اكزومبل هذايا معناها الحكايه نطبقوها بالنسبه ليك انت. دونك كي تدخل للرابور دي سي نتاعك مش تلقى التابلو هذايا بالاخضر، مش تلقى اسمك اون تيت يعني اون تيت نتاع البوزيسيون دي سي وبعد مش تلقى دي ممبر نتاع ناس دي بارتنر دي سي اللي خذاو البوزيسيون بعد كيما فسرت في الشيما. دونك بار اكزومبل محمد اللي اول بارتنر دي سي خذا بوزيسيون بعده هو عبد الله. فوالا عبد الله بعد فما بسباس اكسيتيرا. دونك واحد بعد واحد كما تشوف فيهم منظمين لي بارتنر دي سي اللي جاو بعدك في الشركه. دونك هذوما اللي موجودين في الكادر الاحمر. ابري فما واحد من لي بارتنر دي سي هذوما ديجا موجود في لينيا غري ومكتوب يقول لك البارتنر دي سي هذايا او البارتنير اذا كان اذا كان تولي بارتنير راهو مش تحافظ عليه. الناس اللي تلقاهم في لي كادر غري كيما هذايا هذوما سو سون دي بارتنر. اش معناها بارتنر دي سي خذا بوزيسيون بعدك وخذا ديسيزيون بور دوفونير قبلك. سهله برشا معناها اذا كان لقيت واحد في الكاز غري سيتادير سي ان بارتنر دي سي جا بعدك وخذا ديسيزيون قبلك بور دوفونير بارتنير و سي ديجا ان بارتنير. به هذا مش يعطيك اوغمونتاسيون في لي بوان بايون تاعك اللي احنا نسميهم تي بي بي اللي تشوفها في الكادر ولا في السيركل الروج. بار اكزومبل البارتنر دي سي هذا عنده 144 بوان. دونك اي اشياء يصير في البول نتاع الممبر يعني اللي يقوم بهم لي ممبر ولا لي زافيلي
اي بارتنر دي سي اخر ياخذ ديسيزيون بور دوفونير بارتنر مش يعطيك اوغمونتاسيون في لي بوان بايون تاعك. الور تنجم تتبع معناها ليفوليسيون تاع لي بوان بايون تاعك شاك جور. تدخل الكونت نتاعك تدخل رابور بارتنر دي سي يخرج لك وتنجم تتبع يوميا اسكو فما اوغمونتاسيون في لي بوان ولا. سوي سير كونه ديما توجور فما دي نوفو بارتنر دي سي في اللينيا نتاعك، معناها ديما تثبت اخر واحد موجود في اللينيا تو تلقى كل شويه يتبدل اسم جديد. دونك سيتادير فما دوتر بارتنر دي سي دخلوا مع لي زونسيان بارتنر وخذاو البوزيسيون سويفونت في ليكيب، دونك هما بلاسي في الرابور ديكيب تحتك انت، معناها موجودين اليوم في الاورغانيزاسيون تاعك. وقت تشوف لي بارتنر هذوما هما اللي باش يعطيوك اوغمونتاسيون في لي بوان بايون. تقول لي توا كيفاش باش نستفاد من لي بوان بايون هذوما؟ نشوفوا كيفاش نستفادوا. دونك سي فو دوفوني بارتنر افون ليكسبيراسيون دو فوتر بوزيسيون دي سي، تقول لي كيفاش نعرف البوزيسيون دي سي نتاعي مشتوفه ولا. دونك في البوزيسيون تاعك مش تلقى كيما لهنا بالضبط في البارتي هذه اللي في الكادر الروج مش يقول لك فوتر بوزيسيون دي سي بارتنر اكسبير par exemple le 7/1/2015 ce qui signifie qu'il vous reste 27 jours pour devenir partner avant معناها de garder votre équipe. اش معناها؟ معناها انت بوزيسيون دي سي نتاعك توفى في الدات الفلانيه وراهو مازال لك معناها قداش يكتب لك قداش مازال لك منها. اذا كان تاخذ الديسيزيون بور دوفونير بارتنر قبل ما توفى البوزيسيون، جي دي بيان قبل ما توفى البوزيسيون، الور هذايا مش يخليك تبدا توشي كوميسيون ديكيب مع ليكيب كامله من نهار الاول نتاعك اون طونك بارتنر كلوب شوب ريورد. معناها من الدقيقه الاولى اللي صارت لاكتيفاسيون للسونتر دافير بارتنر نتاعك وليت بارتنر في السوسيتي كلوب شوب ريوردز مش تبدا توشي كوميسيون. ناخذ اكزومبل، بار اكزومبل انت من نهار الاول نقولوا ما عندك حتى بارتنر، الجراد نتاعك تتسمى بارتنر اكتيف، وحسب النومبر نتاع لي بوان بايون اللي عندك مش توشي كوميسيون. معناها انت في البوزيسيون دي سي هذه النومبر دو بوان اللي باش يكون في اخر البوزيسيون يعني في ال 27 ولا في ال 28 جور اكثر برشا من النومبر دو بوان اللي انت بديت كونتور زيرو من نهار الاول في البوزيسيون دي سي. الور لي بوان كيميلي هذوكم مش يخولوا لك انك تبدا توشي كوميسيون معناها من نهار الاول اللي انت فيه كبارتنر. نعطيك اكزومبل، بار اكزومبل اذا لي بوان بايون تاعك 1100 بوان، لهنا حسب البلان دو كومبونساسيون بارتنر مش توشي او موان 7 دولار. اذا كان تبدا الجراد نتاعك بيان سور بارتنر اكتيف، يعني مازالت ليكيب نتاعك بيرسونيل ما بديتش تديفلوبي فيها، ما عندك زيرو بارتنر، يعني الجراد نتاعك بارتنر اكتيف. اذا بار اكزومبل لي بوان تاعك 1600 بوان مينيموم، دونك مش توشي كوميسيون نتاع 7 معناها 0.5 دولار. اذا كان 2000 بوان 2000 بوان معناها جايه بين 1600 و 2200 بوان، معناها ناخذوا الانفيريور، دونك على الاقل 1600 بوان عندك، دونك تخليك توشي 7.5 دولار او موان من النهار الاول نتاعك، يعني في الشهر الاول نتاعك كبارتنر. اون سيبوز لي بوان نتاعك 2900 موجوده بين 2800 و 3400، الور توشي مينيموم 8.5 دولار من الشهر الاول نتاعك اون طونك بارتنر. بار لا سويت انت مش تخدم يعني ليكيب نتاعنا، احنا بيان سور الليكيب نتاعنا قاعده تنشط بصفه يوميه، فما دوتر بارتنر مش يدخلوا في الشركه، دونك اي نوفو بارتنر مش يكون زاد يتحسب لك انت في الرابور ديكيب، دونك باش يغمونتي لك لي بوان بايون نتاعك. دونك ليكيب مش تعاونك انك تغمونتي في لي بوان بايون، معناها مش نمشيو فيرتيكالمون، وانت مش تخدم باش تكبر النومبر دو بي ار بي جي ار بي والفوليوم سيبليمونتير، ستادير مش تخدم ارامبلير لي تروا زيكزيجونس، هذا الرول نتاعك كبارتنر. بيان سور مش يخليك تغمونتي الروفوني نتاعك من شهر الى اخر. اذا كان ما تاخوش الديسيزيون بور دوفونير بارتنر قبل ما توفى البوزيسيون دي سي، شنو مش يصير؟ اول حاجه مش تخسر البوزيسيون دي سي نتاعك، ومش ترجع من بارتنر دي سي المومبر افيليي. لهنا بعد ما كانت البول دو مومبر تحتك وتحتك دوتر بارتنر دي سي، مش تولي انت موجود مع لي مومبر هذاكم في البول، معناها لي بارتنر دي سي اللي كانوا تحتك مش تولي انت تحتهم، مش تقلب الحكايه. مش تخسر تو لي بوان بايون اللي انت لمتهم، انا عشان عندك 1500 بوان 1200 1700 كل واحد والبوزيسيون تاعو. اذا كان ما توليش بارتنر الكونتور مش يرجع زيرو، دونك كيما تشوف في الشيما مش ترجع مع البول نتاع لي مومبر.
لكن عندك البوسيبيليتي باش تعاود تاخذ بوزيسيون دي سي اخرى بوندون 30 جور، لكن كيما قلت لك الكونتور نتاعك باش يرجع ازيرو. دونك لهنا مالوريزمون مش تخسر بوزيسيون مهمه في ليكيب، لانه ليكيب نتاعنا قاعده تديفلوب، معناها كل نهار تسرع فيه في الديسيزيون تاعك باش تكون بارتنير، كل ما تحافظ على البوزيسيون تاعك في ليكيب. الور نجمو افون دو ديسيدي دو دوفونير بارتنير نجمو نبداو نخدمو ونديفلوبيو ليكيب نتاعنا كتحضير للباساج بارتنير نتاعنا. معناها احنا توا عندنا برشا معلومات قاعدين نتعلموا في الكونسيبت، نجمو نبداو نطبقوا في الحاجات هذوما بشويه بشويه، نجمو نبداو نتعلموا سوا يصير ما تنجمش تكون افيكاس. معناها عادي اذا كان ما لقيتش حد يفهمك، دونك على خاطر انت تو باش تتعدى مرحله التعلم، مرحله الفورماسيون، بشويه بشويه نجمو نبداو في الابليكاسيون. انا طوندون معناها تربح الوقت باش تكون كي تولي بارتنير، يكون ميم عندك افونسمون وفاهم حاجات بارابور للبارتنير اللي ديريكت يدخل معناها بالديبار. Donc, le plus tôt vous commencez en tant que partenaire, le plus tôt vous commencez à gagner de l'argent. J'espère que معناها الحكايه ولات واضحه معاك، فهمت واش معناها بوزيسيون دي سي. في الفيديو الجاي ان شاء الله باش نبداو نوريك كيفاش تبدا تخدم، كيفاش باش تبدا ديفلوبي الجروب بيرسونيل نتاعك، سيتادير كيفاش تعمل بوبليكاسيون تاع النونس، كيفاش كي يجيك شخص شنو باش تفسر له، منين باش تبدا، منين باش تكمل، كي يقول لك كيفاش باش نبدا نخدم شنو باش تفسر له. هذا ان شاء الله باش يكون سيجي دو فورماسيون الجاي. Merci pour votre attention et à très bientôt.